السلام عليك يا شهر رمضان. السلام عليك يا شهر الصيام والقيام وتلاوة القرآن. السلام عليك يا شهر التجاوز والغفران. السلام عليك يا شهر البركة والإحسان. السلام عليك يا شهر التحف والرضوان. السلام عليك يا شهر النسك والتعبد. السلام عليك يا شهر الصيام والتهجد. السلام عليك يا شهر التراويح. السلام عليك يا شهر الأنوار والمصابيح. السلام عليك يا أنس العارفين. السلام عليك يا فخر الواصفين. السلام عليك يا نور الواقعين. السلام عليك يا روضة العابدين. فيا شهرنا غير مودع ودعناك. ரமதானுக்கு சலாம் சொல்லிவிட்டவர்கள் சொல்கிறார்கள், ரமதான் மாதமே மனமில்லாமல் உன்னை நாங்கள் பிரியா விடை கொடுக்கிறோம்.